تفضل تكرر مرة تكرر وكذا كذا. هذا ريموني شاطر حكيم. جو سوي لو بريزيدون من الجمعيه الرفق باليتيم ولايه تيزي وزو. دونك نكون لينيسياتيف كي صح تروح تسال جمعيه الرفق باليتيم نروح لي زوبيتو ولا باللي لو بروبليم مقران دي يتقابل طبات حصل لنا ودو فانا يعني راهم كي خدمن عطانا كي يخدم رافاج تشوفرين الغاشيه لي مويان خصون وبعد نكون كنتنشط الموفمون اسوسياتيف يعني نخدم الخير. دونك نكون بوركوا نو با لي زيدي يعني سي ان دوفوار دون سولا نكون نروح نجمع دوك يعني السلطات المحليه الميور لا سوسيتي سيفيل نجمع ندير كلي باسكو تمثلت اختعنا غير كلي يعني تو الموند ماشي كان ديون تو الموند كونسيرني. دونك نعناثن كان دا ازال كان دا وذم الفرحه قران روح ندغورنا دقلا يذون وبعد نكون نروح على لي زوبيتو ياكي نزرد شو قلنا بروبليم غرسنا شو يخصني اكزاكتومون نفد باللي ثم قرانت العاليه الا قد ناوي ماشي نتاكي يدي تبرودوين الاكسجين الا قتيلي ذاكيني نكون نروح نيغوسي نخدم اني لاقني كل باش كدنا ماشي نتاكي سميتي النوفا ايفيدامون كون ساعه صور ديال الجمعيه نسفهم نتفرايا مقران الناس ودي وركازاكي اخت تفكر ماشي نتاكي نكون نتسناوي سي اورجون باسكو ساتورين زوبيتو ساتورين الغاشي لا تمتثل حاجه تم زواروث الى قضيه الاكسجين وبعد نقصر فين كيهوى يعني يا خويا ماشي ما تخدم من الناس نكون انا ويث ماشي نتاكي غتنسطالي نكون يصور دينك نجمع يا با بروبليم يكريدي يغتيد نخدم الضمانات نخدم بوند كومون نخدم لاقني الكليه السلطه تاكي المحليه اكد الميوراكيني يخدم من الواجب نسن ونيفو دلا الدائره اما لي كومين تصل لنا سي لي كوميتي دو فيلاج الكليه نتريكولتي دي لاصوما كاع خلاقون باش كان خلصنا ماشي نتاكي ركازا كي خدتي دي فكاسي فرك ربي فكاتي دي شكعيتي اكطوالمون في راكي لا تسمونتين لوبيتال دونك الصوره اوبيراسيونيل لا خير ندوزو ونشتاكي باسكو نسعى على الوقت لا ريسبيراسيون ونسعى على الوقت نسعى يوت ماشي انت في الحوض هنا في الحوض 24 سور 24 لو كانت تحبست هنا نسعى ديجا دينا 63 لي لو كانت تحبس سي اون كاتاستروف امي سيد نبوي لي كليماتيزور امي سيد نبوي لا كلاص باش كي دونك تمثل تاعي تاعنا غير كل ما لا سوسيتي سيفيل ما نابورت كي تاعنا ثنا صافي نكون نقدش في الشغل كي رابيدمون ثوراسيلي تاع عقلا نتجمع دي صور ديال مازال على كل حال عقلا لاكات لا صوم كي اختي يخدم يسوعد مليح يعني فورنيسور كي يعاونا يخدم المونتاج غراتوي الترونسبور غراتوي اكسيتيرا خاطر سي ان موفمون سوسيال سي تونات ماشي ذا البزنس ماشي ذاينات نبوتي ديو موضاني كي داروا ديت مثلنا داراونا هما ولانا سوفرين الا قنعاوني دوك يخما غادي نصوم ماشي البرينس على كل حال ولكن يخما غاد 1 مليار 300 دونك اسا كيقلا غادي تجمع لا صوماكين باش كاس نخلصي وركازا كي ماشين تو الموند يموبيليزاسني فارك ربي اثنا تعاوننا غير فتحنا في بورا خمنا كل مويا الى قديشه كيني والحمد لله قلا غنصافونسي ايتوراكتي اكطوالمون قلا غنديبويا مازال كل سامدي تنديبويا انا ولي شحال نبوظ لا صوم راه نجمع هذا هي.
Loni Mohop, sociologue, خدم على لا سي بي اس وصفون سي كورديناسيون ديال لي زاسوسياسيون لا ريجيونال وصفون نكون ثورة نتكلم في لا بوبولاسيون نتكلم في لا سوليدار فاصون هما القبائل سيزيك ما عرفش لا سوليداريتي وبعد ثورة يمكن كي قارن اون كري لا سيلول دو كريز كينا بور باش لا سونطرال كي كامل سي فري كاين دي تيد يعني لي دي سوسيتي لاسوسياسيون القبلياتي من بعد لا كورديناسيون كلي زاسوسياسيون لا كوميونيتي لوكال وصفون المعاون الحمد لله غادي نتجمع وان شاء الله جيسبر ان شاء الله تنخلص دون ديلي باسكو انا نتكلم في لا بوبولاسيون نتكلم في ربي سبحانه وذا مزمالو ونتكلم في لا بوبولاسيون ان شاء الله ونسبيرون ان شاء الله لينيسياتيف كي قارنا اتريوسي ودوتر ان شاء الله دوتر بوركوا با الخير غادي يقيم ان شاء الله ثمرتنا وخلاص. لي شكاكي تركي حسب افريقيا 500 مليون كيف 500 000 دينار السي حميد بريزيدون دا بي سي اقر effectivement نولي كل شيء رانا نسلقي عندنا افيك لو ريكول دو سونس بوطانيه مالوريزمون بريسك ولاش لا فامي حزاره ولاش لا روج حزاره دونك فين راني زوبيتو قلت ولا من المونكي كدا سوا دو الماتيريال سوا لوكسيجين سورتو باسكو تو راه غاشي تمسات لوكسيجين باتي بار الكوفيد دونك تكرر لي زاسوسياسيون لا كوميون وصفون لا دارو وصفون الدنيا كاين دي شغل كير غير الهنا راه خدمت دونك غيرت غير لي زيلو لي ميور لي كات كوميون دايره ونزبرا نو غادا الدفير نزبرا ديال لي خاطر دونك نوحد ناسوسي السن باش نخدمها فوس نكفوسي كنمال ان شاء الله الفايده غير موضان بون انت ماشي تاكي غنتسيد يعطيك الصحه لاني قاعد نيغوسيين لاني قاعد يوزلن وغنتسيد تنا تسمونتي مالغرو تخلص راه اسين ما من الفورنيسور يعطي الصحه باسكو كيعطي بلا لا كوفرتي فينونسيير دونك كنا نطفل لونجاجمون انت ماشي تخلص نزرا لا جينيروزيتي اللي غاشي وصفون لا دايره وصفون نزرا الحمد لله مليار تروسو ماشي الحاجه الزاينه ما نبغى ماشي الحاجه الزاين ايفيكتيفمون نفذ القداشي اللي كان الساكنه توالم الحمد لله يا ربي نضمن ان شاء الله سير تبديت ان شاء الله سير رزق ان شاء الله لا سماكي غتجمع بالك الزياده ما مدنا غينضم والشفاء غيموضن ان شاء الله الفايده لا ريجيون كامل ونتمنى الانيسياتيف كي غتسوغ ستاني اكزومبل لي ريجيون هناك ان شاء يوسف بوسوالم سلويت غيوانت ناس شافع على دار وصفون لي تزوالا شكرا مليح لاسوساسيون لي زاسوساسيون اللي خدم الانيسياتيف هكيا نكوني سلميور لي كات كومون دو لا دار داسفول
ناكومبانيثنت. والله العظيم انا ولا بليك الحاله دو بلوز اون بلوس لو دونجي دو لوكسيجين هكايا ولا كل غاشي لا ديرو سفول موبيليزينا فين نشتكي باش ناوي ما شتكيت لحقت ثورة نهضر لحقت قيمت هكا لاكيت تاكي نخدم هكا يعني عطيت نصحها تو لي سيتوان داسفون جو دي بيان تو لي سيتوان داسفون ذاك زوفون وين زاني الجزائر وين زاني فرنسا ليترونجي عطيت نصحها للدياسبورا ناضي مثلا يقلنا كثوره انا تجمع عندي كثير عندنا الاوروب سواء الامريك بارتو الفرح ذا مقرن غاشو صفون والله العظيم سولاجي جو دي بيان سولاجي خاطر افون سلن اثني فوق الاكسجين اثني سبيطاريين فوق الاكسجين سواء سو لي ريزو سوسيو عندنا غاشيتنا في الاكسجين اثني يروحوا كاميون الاكسجين ديشارجي 24 اور 48 اور دو بيضاله اي لو دونجي سي فاميليتي داك سي فاميلي نصفون داكيا منا في دي طفال حراكي الاكسجين داكيا اون بارلي كو دو الاكسجين واعطيت نصحها توجور اون فوا وإذا كي بارتيسيبين دو لوانا دو بري بور لا كاتاكير ادينا كاينين يعني اللي تغيونتينو جو ريميرسي لي كوميتي دي فيلاج كي سون موبيليزي اكتويلمون خدمن دو بابورت c'est-à-dire pour aider et les citoyens sont là pour aider نسولي وذا كي نسن نسولي وذا كي غسل نعاونهم واعطيت الصحة هذا حسين رفيق قائد فوج أسلم أصفون لقدماء الكشافة الإسلامية الجزائرية. أدني الحمد لله يوفق ربي الراي ذوك اللي وين إلا نقدشون تقصفون باش خدمت الخير هذه اللي سيدات شي سفايدي المجتمع كايننا يوفق ربي أثاي نبويض لابارانيا كون بوميير ايطاب أكن حصامي للخصاص دا مقارنة سناكيا يا لي زوسياسيون كي قلنا كاينه اونغاجي تبوين تسيت سكري ديا يسينيا ميتي دمبو ياشا ان كوماسيون ان تجمع دي دريبه اقي كون دات سوالين ثورة اقي كون يدنا مازال نحتبر ثورة ان شاء الله غيوفق ربي انفكر كتاكي وتنخلص ديوان وتسفيد دنيا سيموان ان شاء الله عطانا كينا هذه عدي فلان هذا سلمي Gracias.